هو ده، تعالى يا كمال. الناس دول لما يقولوا لك احنا الفلوس اخر حاجه وبنشتري راجل وورك وورك. ما اخترتش اكون كده على فكره، انا مش بني ادم وحش حضرتك، انا عيل وغشيم. ده ناصح، والناصح هو اللي يستغل الفرص. انا عايز منك حاجه، انا عايزك تسرق. طارق مش هيسكت، انا عارفه كويس. الوقت مش معانا كمان، الوقت ضدنا. انت عارف اللي انت عملته ده ممكن يعمل فينا كلنا ايه؟ عارف. البيت بقى غريب، كل حاجه فيه بقت مريبه، وفي شكله عنده مشكله كبيره قوي.